حضر اليوم النائب عدي عواد التميمي ونخبة من المختصين بشأن البحر والقانون الدولي مؤتمر لمناقشة الملاحة في خور عبد الله. أكد فيها النائب عزمه على هذه القضية الوطنية. هذا أنا على يقين، واليوم كل أبناء الشعب البصري على يقين أنه لا خور عبد الله يروح ولا أم قصر تروح، وغصبا على اللي يرضى والما يرضى. والله العظيم، وهاي الكلمة يعني خليها ترشية بذان كل كويتي، ترشية بذان كل كويتي. لا اليوم نسكت، مو نسكت يعني شوية صوتنا ناصي، اليوم باكر لا أعلى، وبعد باكر يجوز أكثر، ووراها لا يعني يجوز يطلع على قولتهم يطفح الكيل، واذا طفح الكيل بعد العراقيين وانتم يعني سامعين بهم يعني اكيد. سفير الكويت هو كويتي اكثر من الكويت، وانا عندي اكثر من دليل وعندي اكثر من. وتحدث الحضور الكريم والشعب على دعمهم للقضية بشكل تام. بسم الله الرحمن الرحيم، أفضل الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين حبيب إله العالمين بالقاسم محمد. حقيقة احنا الشارع العراقي كله مستاء من هذه الاتفاقية اللي صارت تحت الكواليس. وبالنسبة للأستاذ عدي طبعا هو صاحب الأولى، وحقيقة هو المدافع عن الشعب البصري، وهذا المؤتمر طبعا مؤتمر جيد، ومؤتمر طبعا يدافع ورافض للاتفاقيه، اتفاقيه خور عبد الله. وخور عبد الله طبعا خور عبد الله عراقي، والدليل على ذلك الادله كثيره طبعا، منها لما الحرب العراقيه الايرانيه لما احتلت خور عبد الله، من اللي دافع عن الكويت لو العراق؟ العراق طبعا دافع عنه واعطى شهداء، بالاضافه الى الكري، يعني بين فتره وفتره يكري العراق. فالكويت احنا دولة شقيقة ما عندنا اشكال وياها، ولما صدام انسحب من الكويت الشعب العراقي انتفض ضد صدام. اكو شاعر يقول: اذا الشعب يوما اراد الحياة فلا بد ان يستجيب القدر. فاليوم هاي الازمات والقرارات اللي تصدر من الدولة وبيها مساندات من الدولة اخويا ترفضها العشائر وترفضها الشعب ويرفضها كل جماهير البصره وكل جماهير وشعب العراق. ترفض ليش؟ لان اراده شعبيه هذه لازم واحد ان ما ينطي شبر من قاعه ولا ينحاز الى ظروف سياسيه وقرارات سياسيه بعض السياسيين يدوروا مصلحه بيها. احنا ناس كعشائر نرفض رفضا قاطعا بالنسبه لخور عبد الله، اي شبر ما نقبل عليه. ولو تذبح كنا ما يعرف خور عبد الله، هاي هم رساله لهم. لو كنا نروح خور عبد الله مستحيل يروح لنا. هاي احنا كشعب البصره والله العظيم لو ندري كنا نتذبح منهم. هاي رساله لهم السياسيين. اليوم خلى بعض الدول تجاوب على الاسف الشديد الكويت وغيرها تطمع بخور عبد الله، والا لو كان الوضع مستقر لو كان قليله بحقهم. هذا بصراحه اللي انا لمسته. اما بعد الامور الاخرى بوزاره الخارجيه اكيد الايام الاخرى راح تتضح اكثر ان شاء الله. يعني سيد المحافظ بعيد عن الخور عبد الله، انا مو من باب ادافع عن المحافظ، لان هي موضوع مركزي يخص الحكومه المركزيه ويخص عمل الحكومه المركزيه ومؤسسات الحكومه وكل مؤسسات الدوله المركزيه حسب الدستور. اليوم الحكومه المحليه ما لها دخل باي توقيع او اي اتفاق فيما يخص خور عبد الله.